بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله في هذا الفيديو غناخدو واحد الفكره على البي او ال فاسون جينيرال. غندوي على البي او ال، غندوي على الكاركتيرستيك ديال البيطون ديال لاسيي، غنهضروا على لي بيفو، غنهضروا على فاسون جينيرال. غناخدو افكار لي لو لي ليس اكسيتيرا. دونك باش من بعد ان شاء الله في الفيديو الاخرى نبداو نخدموا لي بوت، نبداو نخدموا لي بوطو اكسيتيرا. دونك اول حاجه نهضروا عليها هي البي او ال، البيطون ارمي او زيتا ليميت. ايتا ليميت سي اون بحال قلتي هي واحد ليطا بارتيكوليير. هي ليطا بارتيكوليير سا فو دير بان اون فا كالكولي هذيك لي ستركتور في لي زيتا ليميت ديالهم. كيعني انه شاك ديباسمون ولا الا ديباساو هاد لي كونديسيون علاش حنايا نكون نديمونسيوني هاد لي ستركتور ديالنا، سا فا كوندوير او روين اوتوماتيكمون. دونك فوالا، اول حاجه غنهضروا عليها هي هاد الدياغرام هذا. كيفاش كتشوفوا دابا كيكون عندنا لي سوليسيتاسيون كيف ما هضرنا في الاول. كيكون عندنا ان سوليد وكنابليكيو عليه دي زيفور. هادوك لي زيفور كيندويو واحد لي كونترانت انترن لهداك لو ماتيريو. هادوك لي كونترانت ديال هادوك لو ماتيريو، هادوك لي كونترانت بلوتو اندويت ان دواف با ديباسي لي كونترانت ليميت ديال الماتيريو. غنابليكيو واحد لي شارج غي اندويو واحد لي كونترانت. هادوك لي كونترانت ما خصهمش يفوتوا لنا لي كونترانت ليميت ديال الماتيريو. ما حد هاد لي كونترانت بعاد على هادو سا باس. الا لي كونترانت ديال لي سوليسيتون ولاو كبر من لي كونترانت ديال الماتيريو، هنايا عندك ان بروبليم. هنا كاين ان بروبليم. دونك اون دوا ريزودر هاد لو بروبليم هذا. هنا سا باس با، هنا هي غوين دو لا ستركتور. واضح؟ تري بيان. دونك هذا الكتاب ديالي انا صورته وغادي نشرح فيه. دونك وغنمشي ايطاب با ايطاب. الحاجه خصها تشرح راه غنشرحها، الحاجه اللي خصني ندوز عليها راه غندوز عليها. لوبجيكتيف هو ناخذ فكره جينيرال سكي سباس المهم هي ناخذ الفكره وصافي، ماشي انا نديطايي هادشي. Très bien. Donc, c'est quoi l'élu, c'est quoi les laisses? L'élu prend en considération la capacité portante de la structure. Ça veut dire ben, il a la structure liée à l'élu. Automatiquement, ça va induire la ruine de la structure. يعني instable, structure instable. Mais les laisses, prend en considération la durabilité et le bon fonctionnement de la structure. Ça veut dire عنده علاقة بلا durabilité de la structure. دونك تقدر لا ستركتور باغ اكزومبل ما تدوش في لي ليس، ولكن ça veut pas dire que la structure va ruiner, non, mais seulement غتكون عندك une mauvaise exploitation ديال لا ستركتور. تقدر تكون عندك دي فيسوراسيون، تقدر يكون عندنا دي شوز بحال هكا اللي غي امباكتي ولا ديورابيليتي ديال لا ستركتور. مي لا ستابيليتي كتكالكولا بلولو. دابا امتى حنا كنخدموا بليلو، امتى كنخدموا بليلس؟ اون جينيرال ça dépend du type de fissuration de la structure. Le type de fissuration عنده علاقة باش عنده علاقة بسميتو بالاكسبوزيسيون ديال لا ستركتور. الا كانت عندي ان ستركتور كي نون اكسبوزي، نون اكسبوزي سا فو دير بحال مثلا لي بوتر ولي بوطو اللي كاينين داخل في لا ستركتور، هذوك ماشي اكسبوزي على برا. دونك هذوك نقدروا نحسبوهم اون بو لي كالكولي تو سامبلومون في بريجوديسيابل في ليلو ديريكتومون. D'abord, il y a des fissurations préjudiciables. Préjudiciables, ça veut dire que les structures qui sont ما بين وما بين، ما بين الداخل وما بين برا. بحال مثلا لي بالكون، بحال لي سوميل هما في الصراحه واخا هما كيتكالكولاو على لي وعلى ليس، مي en majorité de temps دائما، ماشي en majorité، دائما لو كا لو بلو ديفافورابل تيكون هو لي ليس دائما في لي سومي. عاد عندنا لا فيسوراسيون تري بريجوديسيابل، ça veut dire une structure qui est exposée à 100%. بحال كنقول مثلا لي ريزيرفوار اللي وسطهم الماء. دونك هادوك دائما اكسبوزي للماء. العدو ديال البيطون ارمي هو الماء. الماء اللي دخل لك من لي فيسور غيدخل من لي فيسور غيقيس لاسيي، لاسيي غيتصدى روين د لا ستركتور. دونك فوالا. De façon générale, les poteaux, les poutres, etc. كنحسبوهم بليلو. لي سوميل كنديرو بليلو ولا ليس تنكومباريو ديما تيكون لي ليس هو الكبير.
لو ال اس بوحدو قلنا في لي ستركتور اللي كيكونوا اكسبوزي على 100% كيف قلنا بحال قلنا لي ريزيرفوار ولا المهم لي بيسين اكسيتيرا. فوالا لي كومبينيزون عندنا 3 تيب دو كومبينيزون. عندنا لي كومبينيزون بيرمانونت هما لي شارج اللي كيكونوا بيرمانونت في الستركتور، بحال البوا بروبر ديال لي مور، البوا بروبر ديال لا ستركتور نيت هي الريفيتمون، شي حاجه اللي ما تحيدش مع الوقت. واش واضح؟ وعندنا لي شارج فاريابل. لي شارج فاريابل نقدروا نضمنوا لي شارج ديكسبلوطاسيون، وهاد لي شارج ديكسبلوطاسيون كيتبدلوا من ستركتور دونك سا ديبون على ليكسبلوطاسيون ديال لا ستركتور. كان عندنا اون ستركتور دابيتاسيون راه غيكون عندنا 150 كيلوغرام بار متر كاري. كاين ان طابلو اللي جامع فيه هادشي كامل. ان باركينغ غيكون عندك 400، كانت عندك ان بالكون يكون فيه 350، عندك ان كولوار غيكون فيه 250 كيلوغرام بار متر كاري. دونك كنعطيوها في ليكسبلوطاسيون. وعاد عندنا لي شارج اكسيدونتيل بحال السيزم بحال لي في دفون اكسيتيرا. دونك فوالا اون جينيرال هي كاينين دي كومبينيزون هادو لي كومبينيزون جينيرال اللي كيجمعوا ليا هادشي كامل. ولكن حنا ملي كنديرو ان كالكول مانويل عموما ما كناخذوش اون كونت سيزم ولو فون اكسيتيرا، سوف الشاربونت كناخذو لو فون يعني فهمتي. اون جينيرال اللي كنا نديرو ان كالكول مانويل غابيد كدا كيكونوا عندنا غير لي شارج بيرمانونت شارج ديكسبلوطاسيون. لي شارج بيرمانونت ولي شارج ديكسبلوطاسيون دونك هنا اش عندنا بي يو فلالو لا شارج كتكون دائما هي 1.35 جي. الجي راه كتعني راه ماشي جي وحده، الجي راه فيها بزاف كنجمعوا البوا ديال لو مور مع البوا ديال البوا بروبر ديال لا دال مع الريفيتمون مع سا ديبون على الباتيمون ديالاش بلس 1.5 مضروبه في كيو لا شارج ديكسبلوطاسيون. لا شارج ديكسبلوطاسيون حتى هي ديبون على التيب دو باتيمون ليكسبلوطاسيون. كان ابيتاسيون راه قلنا غنديرو 150 اكسيتيرا اكسيتيرا. هذا كاين في طابلو كنلقاو. لو ال اس تو سامبلومون ما كنديروش لي كوفيسيون. كتولي عندك هاد البي اس هو الجي لا صوم ديالهم زائد كيو، ما كاين لا كوفيسيون ولا والو. دونك هذا هو الفرق ما بيناتهم، هو هاد الكوفيسيون هذا هو الفرق ما بيناتهم. هذه ال اس هذه ال اس صافي ما يسر. دونك فوالا هادو هما لي كومبينيزون هضرنا عليهم. لي كاركتيرستيك ميكانيك دي ماتيريو نهضروا على البيطون باش كيتكاركتيريزا ان بيطون بلا ريزيستونس ديال لا كومبريسيون ديالو. هادي اهم وحده. لا ريزيستونس لا كومبريسيون دو بيطون ا 28 جور هي كتسمى كومبريسيون ديال لا ريزيستونس ديال لا كومبريسيون 28 جور هي 28. دونك هاد اف سي 28 تقدر تكون كتساوي 20 22 25 اكسيتيرا. حنا في الباتيمون عموما كنخدموا ب 25. كاينين دي كار نقدروا نخدموا حتى ب 30 35 في بري كونترانت كنخدموا بال 40 اكسيتيرا. مي المهم سا ديبون على التيب ديال البروجي وسمي في لا نورم كنخدموا ب 25. وعاد عندنا لا ريزيستونس للتراكسيون 28 جور. البيطون عموما التراكسيون كيكون فيه عيان في التراك ديال العلاقه باش كنجبدوها، ولكن حنا اون الو ملي كنكونوا خدامين في ليلو في لي زيبوتيز ديال الو لو بيطون الي نول اون تراكسيون. دونك في لي زيبوتيز ديالنا ملي كنكونوا خدامين في ليلو تنقولوا بان لو بيطون راه الي نول يعني سا ايغال زيرو في التراكسيون في لي زيبوتيز. فوالا لا دونسيتي ديال البيطون هي 2400 كيلوغرام بار متر كوب. عقلوا على هادي مزيان ديال البيطون بوحدو، ولكن الا كان بيطون ارمي كنقولوا 2500 كيلوغرام بار متر كوب. بحال اللي قلتي كتزاد ديك 100 ديال لاسي. فوالا دابا هادو لي كاركتيرستيك ميكانيك ديال البيطون. لاسي كاين فيه جوج الانواع. كاين فيه لاسي اوت اديرونس وكاين رون ليس. اوت اديرونس كنرمزوا ليه باش او رون ليس راه ليس ما عرفتش كيفاش كنرمزوا ليه الصراحه. دونك فوالا لي ديامتر اللي كاينين في السوق كاين 6 و8 10 12 14 16 20 25 42 اكسيتيرا. في الباتيمون 6 و8 كنخدموا بهم لي كادر، من 10 حتى ل 20 كنخدموا بهم لونجيتودينال،
25 الفوق هادشي ما كيدارش في الباتيمون نورمالمون هادشي ما تيدار، هادي كيدار في لي زوفراج دار ولا شي حاجه بحال هكا. باتيمون ما تيوصلش 20 نورمالمون، 20 هادي لا تعدى عليك البيرو ديتي. هادشي اللي كاين. كنخدموا بالاش ار، كنخدموا بالاش ا، كنخدموا بالاوت اديرونس لي لونجيتودينال. الترانسفيرسال تقدر تخدمهم بالرونليس، ولكن غالبا هما تيخدموا كلشي بالاش ا. بالاش ا لي ليميت الاستيك، لاسي كيتميز بلا ليميت الاستيك ديالو. لا ليميت الاستيك ديالو هي 500 ميجا باسكال. 500 ميجا باسكال كرمزوا لها باف او، فوالا ها هي اف او لا ليميت الاستيك. ديال الاوت اديرونس كاين 400 500. ال 400 ما كايناش في المغرب، كاينه في تونس في بلدان اخرين. المغرب حنا عندنا كيتباع اللي كيتباع في السوق فيها 500 ميجا باسكال. والرونليس عندك سا ديبون واش 200 على حسب حتى هي فيها هذه وهذه. حنا وقيلا ما عرفتش اين وحده فيهم اللي عندنا، مي اون جينيرال حنا كنخدموا غير بالاوت اديرونس، كنخدموا غير بال 500 هي باش تنخدم. دونك فوالا هذا دابا خدينا فكره عامه. لا لاسيي لا ليميت الاستيك ديالو في التراكسيون ايغال لا ليميت في الكومبريسيون، بحال دونك عنده بحال كيتكومبورتا في التراكسيون بحال الكومبريسيون. دابا هذا الدياغرام ديال الديفورماسيون، كونترانت ديفورماسيون ديال البيطون. لاحظتوا معايا هذه هي لا كونترانت، قلنا ليميت ديال البيطون، لا كونترانت ديال الكومبريسيون اف سي 28. دونك فوالا هذه الديفورماسيون. دونك البيطون ملي كيوصل لاف سي 28 كيكون كيديفورما بواحد 2 بور ميل. لا ليميت ا نو با ديباسي في الديفورماسيون ديال البيطون هي 3.5 بور ميل. هذه سي لا ليميت ديال الديفورماسيون. البيطون دوا با سو ديفورمي اكثر من 3.5 سينو راه غوين. فوالا لاسي كيف قلنا اف او عنده اف او هكا وموا اف او هكا، دونك بحال في لالونجمون وفي الريتريسيسمون، يعني في الكومبريسيون وفي التراكسيون كيديفورما بنفس الطريقه، كيمشي حتى الاف او حتى 500 ميجا باسكال. ولكن في الديفورماسيون ان دوا با ديباسي 10 بور ميل. 10 بور ميل هو لا ليميت ديال لاسيي في الديفورماسيون، سوا في لالونجمون سوا في الكومبريسيون. هادو مزيان نعقلوا عليهم. 10% لاسيي كي تكومبورطا بلا ميم فاسون في كومبريسيون في تراكسيون. البيطون نول في التراكسيون، في الكومبريسيون الديفورماسيون ديالو ما خصهاش تفوت 3.5 بور ميل. هادشي خصنا نعقلوا عليه. دونك فوالا دابا غادي نبداو لي زيبوتيز كالكول. هادشي اللي غيجي دابا كله اللي غنهضروا فيه سي ليطا ليميت التيم. يعني هاد لي كونترانت اللي غنهضروا عليهم، هاد لي غولاسيون هادشي عنده علاقه بالالتيم. من غنساليو الالتيم غنبداو بلالس. يعني في الالتيم غنهضروا على لي بوت ريكتونغولير اون تي نقادوهم في الالتيم. غنساليهم غنبداو في لالس وغنعاودوا نخدموهم مره اخرى. دونك الالتيم ولالس عندهم دي زيبوتيز باش كيتابليكا. لي زيتا ليميت التيم شنو تيقول لك؟ لي زيبوتيز ديالو هي ان لا سيكسيون بلان avant déformation reste droite après déformation. Ça veut dire ان لما كيقول لك يعني ملي كديفورما واحد لا بوتر، كيو عندي مثلا اون بوتر وكديفورما بحال هكا، هادي خط، هذا خط نيشان، هذا خط نيشان، يعني ماشي بحال هكا. فهمتوني؟ يعني كديفورما بحال هكا. هادو لي زيبوتيز ديالو هو. il n'y a pas de glissement relatif entre le béton et les armatures. يعني هذاك الشيء تنخدموا حنا بالاوت اديرونس، يعني ما كيكونش عندنا انغليسمون اونتر لي زارماتور والبيطون. لا ريزيستانس دو بيطون est nulle à la traction, le raccourcissement du béton est limité 3,5 pour 1000 en flexion simple et 2 pour 1000 en compression simple. Clair? L'allongement unitaire de l'acier est limité à 10 pour 1000. On a intérêt à minorer les contraintes dues aux matériaux par les coefficients de sécurité. البيطون دابا حنا عارفين بان لا ليميت لي كونترانت دو كومبريسيون ديال البيطون هي مثلا 25 ميجا باسكال. حنا ما تنخدموش ب 25 ميجا باسكال، حنا دائما تنقصوا منها على باش نبقاو دائما في السيكوريتي. دونك دائما تنقسموا على واحد لي كوفيسيون باش نقصوا منها ونبقاو حنا في السيكوريتي.
في البيطون عموما تنقسموه فيما تبان لكم سيغما دي ديال بي ديال البيطون، عرفوا راهي 1.5. 1.5 في الحاله العاديه و 1.15 في لاكسيدونتيل، يعني في الحال في السيزم وداكشي. حنا ما كنخدموش مانيوال في السيزم وداكشي. حنا نتوما عقلوا على حاجه واحده، الكوفيسيون ديال البيطون 1.5، الكوفيسيون ديال لاسي 1.15. هادشي اللي كاين 1.5 1.15. دونك فوالا الدياغرام، هاد الدياغرام هم مناش كنجبدو، هذا هو اللي كنا قلنا المينوري ديال لا كونترانت ديال الكومبريسيون ديال البيطون. دونك ما كتساويش 25، وانما كتساوي 25 مضروب في 0.85 مقسومه على 1.5 اللي هي الكوفيسيون ديال البيطون. كنضربوا هادشي كما قلنا باش اولا كنبقاو في سيكوريتي، يعني كنقصوا من ديك 25. وثانيا لو كومبورتمون ديال البيطون او رياليتي ماشي هو لو كومبورتمون ديالو في اللابوراتوار، يعني راه ماشي بحال. حنا باش نيفيتيو كاع المشاكل تنقصوا، كنضربوا في لي كوفيسيون باش نديمينيو منه وصافي. دونك كيف ما قلنا لالونجمون ديال لي زاسيي. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دابا نهضروا على لي برينسيپ جينيرال دو كالكول، يعني اشنو تيخصنا باش نديرو ان كالكول سوا في لي بوتر سوا في لي بوطو سوا في اي حاجه بها. دونك اول حاجه كيخصونا هما لي سوليسيتاسيون، كيخصونا لي مومون، كيخصونا لي زيفور نورمال و لي زيفور ترونشون. ايفور نورمال، شنو هو الفرق بين ايفور نورمال و ايفور ترونشون؟ دابا تيكون عندك مثلا تيكون عندك ان بوتر، ياك تيكون عندك دي زابوي، هذا كيتسمى ان ايفور نورمال. يا ربي هذا كيتسمى ان ايفور ترونشون، هذا كيتسمى ان ايفور نورمال، هذا كيتسمى ان مومون. دونك لي فور نورمال هما هادو، لي فور ترونشون هما هادو، ولي مومون هما هادو. كلير؟ دونك دوني خاصنا عاوتاني لي كاركتيرستيك ميكانيك ديال لي ماتيريو، خاصنا نعرفوا واش من اس 28 غنخدموا بها واش من اف او غنخدموا بها. وكيخصنا لي كاركتيرستيك جيومتريك ديال هذاك ليليمون، يعني البريديمونسيونمون ديالو، الطول ديالو، العرض ديالو اكسيتيرا. لوبجيكتيف من الكالكول هو تروفي لا سيكسيون ديال لي زارماتور طوندو اي كومبريمي الا كانوا، حيت ماشي ديما تيكونوا لي زارماتور كومبريمي. اي فوالا، ولي مويان راه هما اللي غادي نشوفو دابا. تري بيان. دونك نبقاو حد هنا ونديرو فيديو اخر نبداو فيه الكالكول ديال لي بوتر.